المزمور السابع. بك اعتصمت أيها الرب إلهي، فمن جميع الذين يلاحقونني خلصني وأنقذني، لئلا يفترس كالأسد نفسي، هو الذي يختطف ولا منقذ. أيها الرب إلهي، إن كنت قد صنعت ذلك، أو كان في كفي ظلم، أو كافأت بالشر من أحسن إلي، وأبقيت على مضايق ظالم، فليلاحق العدو نفسي ويدركها، وليطأ في الأرض حياتي، وليسكن في التراب مجدي. قم يا رب في غضبك، وانتصب بوجه حنق مضايقية، واستيقظ يا إلهي، إنك أمرت بالقضاء. فالتحط بك جماعة الأمم، واجلس فوقها في الأعالي، إن الرب يدين الشعوب. فاحكم لي يا ربي بحسب بري، وعلى نحو براءتي، ليكف شر الأشرار، أما أنت فثبت الأبرار. إنك فاحص القلوب والكلى أيها الإله البار، إن ترسي عند الله مخلص القلوب المستقيمة. الله ديان بار، كل يوم يتوعد من لا يتوب، يصقل سيفه ويشد قوسه ويسددها، فله يعد عدة الموت، ويجعل من سهامه نيرانا، هو ذا المتمخض بالآثام، حبل بالعناء وولد الكذب، حفر حفرة وعمقها، فسقط في الهوة التي حفرها، على رأسه يرتد عناؤه، وعلى هامته يهبط عنفه. أحمد الرب على بره، وأعزف لاسم الرب العلي.